اكبر مشكله او تخوف بيكون عند اي حد عايز يجي يسافر يدرس في جامعه بريطانيه او يقدم حتى عليها او عايز ياخد الفيزا هنا لبريطانيا، هي موضوع الحساب البنكي. هي اول حاجه بتيجي في تفكيره، وهي الحاجه اللي بتخليه ييأس من الموضوع ويعرف ان هو محتاج رقم كبير جدا في الحساب البنكي، وفي ناس مش بيقدروا يعملوه او حتى بيقفلوا موضوع التفكير في الدراسه في بريطانيا علشان بس هم عارفين ان هو مستنيهم العقبه ديت في الاخر. زي ما معودكم ان انا بجيب لكم الالغاز والثغرات في كل نقطه واقدم لكم اي تخوف كبير عندكم بطريقه سهله وسلسه، واقول لكم على تجربتي الشخصيه وازاي قدرت اتغلب عليها. فانا جيت النهارده في المشكله بتاعت النهارده بتاعت الحساب البنكي مخصوص. من اول ما قلت بس السلام عليكم بريطانيا واي محتوى عن بريطانيا، يا ادم عملت ايه في الحساب البنكي وازاي نعمل الحساب البنكي ونتغلب عليه ازاي عشان ناخد الفيزا. فجيت لكم النهارده مخصوص عشان احكي معاكم في فيديو النهارده ده عن موضوع بس الحساب البنكي وازاي تحلوا الموضوع، وابسط لكم الموضوع كقعده صحاب كده، قاعد لكم على كنبه اهو واعمل لكم الموضوع بارقام، مش مجرد معلومه من على النت خدها يا عم واعملها. لا، انا جيت احكي لكم تجربه شخصيه ليا انا واخويا، يعني انا من تركيا واخويا من مصر، وتجارب طلبه كتير كمان جم هنا وازاي اجتازوا المشكله ديت وجم هنا بريطانيا الحمد لله. فات كوبايه شاي ولا قهوه كده بقى وفوق معايا دلوقتي عشان النقطه ديت محتاجه واحد فايق كده ويركز عشان فيها ارقام وفلوس وحسابات. تمام، ويلا بينا ندخل في تفاصيل الفيديو بتاعت النهارده ونسمع الحكايه كامله ونعرف ايه الثغرات اللي انت عمال تتكلم عنها ديت يا ادم. بس يا ريت ما تنساش تعمل اشتراك في القناه وتعمل لايك للفيديو عشان تعرف ترجع له في اي وقت. خلونا نسمي الله كده ونبدا في الفيديو الجديد من سلسله الدراسه في بريطانيا اللي انا بداتها معاكم من كام فيديو فاتوا، وشرحت التفاصيل والنظام والشروط والاوراق وازاي التقديم وازاي تتغلب على اللغه والمصاريف والحاجات دي كلها، ونقط مهمه جدا وكل نقطه شرحتها بتفاصيل كتيره جدا وقلت لكم على ثغرات فيها. فانت لو لسه ما شفتش الفيديوهات ديت هتلاقيها هنا في القناه بتاعتي، يا ريت تشوفها بعد الفيديو ده على طول. موضوع فيديو النهارده بقى يا جماعه هو من اهم الفيديوهات، وممكن النقط اللي انا هقولها ديت ممكن ما تسمعهاش خالص على السوشيال ميديا ولا حد هيحب يقولها، بس زي ما انا معودكم من ايام ما انا كنت في تركيا والبلاد اللي بمر بيها، كل مشكله او كل صعوبه بمر عليها بحاول اتعلم ازاي اسهلها على اللي بعدي واشرح لكم الطريق السهل ان شاء الله علشان تيجوا باسهل طريق واختصار للوقت والفلوس وكل حاجه. المهم احنا وقفنا في الفيديو اللي فات على موضوع شهاده اللغه والشروط بعد ما جالنا القبول المشروط من الجامعه وقدمنا وكده، وبعدين بعتنا موضوع شهاده اللغه واتغلبنا على النقطه ديت ووصلنا للنقطه الاخيره وهي القبول النهائي. احنا خلصنا خلاص المشروع بتاع التقديم بتاع الجامعات ده واستلمنا القبول النهائي خلاص ومفيش علينا اي شروط، وهم دلوقتي بيقولوا هات الفلوس وخلاص بندفع الفلوس وبنقدم على الكاس، بس طالبين كشف الحساب البنكي اللي هو زي بتاع الفيزا. ايه اقف يا ادم، ايه الكاس ده؟ الكاس ده يا عمي هو حاجه قريبه كده عندنا كمصريين مثلا بنسميها اثبات قيد او حاجه مشابهه ليها، انك دفعت للجامعه وبعت الاوراق وخلاص انك ماشي معاها بجديه خلاص، يعني مش مجرد قبول وخلاص. المهم الكاس دوت على قد ما ممكن تشوفه صعب في الاول، بس انا الصراحه حاجه شخصيه انا بشوفه حاجه جميله جدا. ليه؟ لان انت مثلا مش بتاخد حاجات الجامعه زي تركيا ولا اي بلد وتروح تقدم على الفيزا ويا تصيب يا تخيب. لا، الكاس دوت هو حاجه عشان اقربها لكم شويه يعتبر بين الجامعه مثلا والحكومه او الهوم اوفيس اللي هو بيدي الفيزا ليك اساسا او يرفضك فيها لا قدر الله. المهم عشان تاخد الخطاب بتاع الكاس دوت هو لازم تدفع الفلوس ولازم كمان تقدم الكشف الحساب البنكي، وهندخل في تفاصيل كشف الحساب البنكي دلوقتي. بس علشان تقول لي بس يا ادم ازاي بقدم اساسا على الكاس دوت، عايز اقول لك ان الجامعه بعد ما بتقبلك وتمشي معاها في القبول النهائي والحاجات ديت هي بتبعت لك لينك، وانت بتدخل على اللينك دوت معزز مكرم من مكانك وبتخلص الحاجات كلها اونلاين وبترفع اوراقك PDF على الموقع بتاعه. ما تقلقش الموضوع مش معقد في الموقع بتاعهم وكده. طيب تمام يا ادم، خلاص عرفنا موضوع الكاس دوت وان احنا هندخل يا عم على اللينك ونقدم، بس قول لنا موضوع الحساب البنكي اللي احنا فاتحين الفيديو عشانه. موضوع الحساب البنكي يا عمي احنا ببساطه كده خلينا نحسب الاول الحسبه اللي هم بيطلبوها. انت هنا الحساب البنكي اللي مطلوب علشان الدراسه في بريطانيا عشان تاخد الفيزا والحاجات ديت هو متكون من حاجتين. اول حاجه هي مصاريف سنه دراسيه في الجامعه، وتاني حاجه هي مصاريف سنه معيشيه. تمام، فمصاريف السنه الجامعيه مثلا نقول مثلا انت كانت جامعتك ب 12000 باوند وانت دفعت منهم 4000 تامين اوريدي خلاص، فانت كده متبقي من ال 12000 متبقي معاك 8000. تمام، انت كده محتاج 8000 في حسابك، زائد كمان المصاريف اللي هي بتاعه المعيشه. لو انت هتدرس في لندن فالمصاريف تقريبا هتكون حوالي 12000، فانت كده هيكون محتاج كشف حساب حوالي 20000. لو انت بره لندن في اي مدينه غير لندن هتحتاج تقريبا حوالي 9000. فانت مثلا هنقول ايه لو جمعت ده مع ده هتلاقي مثلا محتاج كشف حساب ايه مثلا 18000 19000 مثلا، ممكن اقل. انا بقول ايه رقم الجامعه كده، في جامعات ممكن تلاقيها ارخص مثلا من ده، فممكن الموضوع مثلا يكون في حدود 15 18 على حسب انت هتدرس فين وعلى حسب سعر الجامعه. في جامعات اغلى بكتير وجامعات ممكن تلاقيها ارخص شويه، بس انا بتكلم على الايه المتوسط المشهور شويه. بس انا واخد رقم دلوقتي معين علشان بس احسبها معاك كقعده ايه صحاب كده علشان ابسط لك الموضوع، لكن انت هتعمل العمليه الحسابيه ديت مع كل جامعه على حسب كميه المصاريف بتاعتها وكده. تمام، بس هتضيف عليها المبلغ الثابت اللي هو جوه لندن او بره لندن. زي ما انا قلت جوه
جوه لندن حوالي 12000، بره لندن حوالي 9000. فانت دلوقتي قلت لي يا ادم ايه ده بقى 15000 ولا 18000؟ المبلغ ده كبير. انا يا ادم دلوقتي مش مقتدر عليه ولا ان انا هقدر اجيبه، ده طبيعي يعني مش كل الناس بيقدروا يجيبوا الرقم دوت، وانا نفسي شخصيا علشان اجي ما قدرتش ان انا اجيب الرقم دوت بسهوله، ولا حتى اخويا هو جاي من مصر طبعا قدر يجيب حتى رقم منه صغير يعني. طب حليتوا يا ادم الموضوع ده ازاي؟ انا جيت بقى معاكم في الفيديو بتاع النهارده دوت مخصوص عشان اقول لكم النقطه ديت اللي انتم مش هتسمعوها كتير ولا حتى حد هيحكيها لكم. اول حاجه خلونا نفصفص شروط الحساب البنكي هنا في بريطانيا. اول حاجه يا جماعه الموضوع الحمد لله مش زي بتاع المانيا. يعني مثلا عارفين المانيا بتطلب حوالي 11000 يورو في الحساب البنكي. ال 11000 دولت انت مثلا مش بتحطهم في حسابك وخلاص، لا انت بتفتح حساب بنكي في المانيا، والفلوس ديت انت ما بتشوفهاش تاني الا لما تسافر المانيا وهم ينقطوا لك منها فلوس مثلا كل شهر كميه معينه، والحساب يعتبر مش في ايدك. هنا في بريطانيا ما فيش الكلام ده. هنا انت بتستعمل حسابك اللي انت بتستعمله في مصر ومعاك فيزا منه، ولو حتى ما عندكش روح افتح حساب بنكي دلوقتي ما فيش مشكله وافتحه باسمك وعادي والدنيا حلوه. زائد تاني حاجه ان الفلوس يا جماعه مش بيتعمل عليها بلوك زي المانيا لمده سنه. الفلوس ديت انت بتحطها ولما تاخد الفيزا ولا حاجه انت عادي بترجعها تاني، لان الحساب بتاعك ومعلوش قوانين اللي هي زي مثلا موضوع البلوك والحاجات ديت. الدنيا بسيطه جدا. وكمان حاجه جميله كمان، تقول لي يا ادم طب انا هعرف مثلا اتصرف من المبلغ شويه واستلف من الناس وحاجات من ديت، طب ايه طيب انا هفضل راكن الفلوس لمده سنه ولا حاجه؟ لا يا عم، الفلوس ديت مطلوبه في الحساب البنكي يكون كمل عليها 28 يوم بس. يعني انت مثلا حطيت الفلوس يوم 2 في الشهر، تيجي يوم 30 ينفع تقدم على الفيزا قانوني وما ينفعش يرفضوك فيها خالص والدنيا يعني تمام. طب يا ادم انا مثلا ممكن انا واهلي وجيراننا وبتاع يتصرفوا مثلا ويظبطوا لي الحساب ده اول مره بس انا مش هقدر اجدده كل سنه وكده. هنا لا يا عم، في بريطانيا الموضوع مش زي المانيا انك بتحتاج تجدد الحساب البنكي دوت كل مثلا سنه ويتعمل بلوك والحاجات ديت وتكون 11000 يورو وحاجات من ديت وتبقى مضغوط بالشكل ده. لا يا عم، هنا دنيتك تمام، انت الحمد لله بتعمل الموضوع هو يعتبر مره واحده غالبا والدنيا بتكون تمام وما بتحتاجش تدخل في الزنقه الماديه ديت. يعني هي زنقه مره يعتبر بس وخلاص والدنيا هتبقى تمام. والفيزا والاقامه بتاعتك بتطلع على مده السنين الدراسيه بتاعتك، وتاخد الفيزا اللي هي سنتين اللي هي بحث عن عمل واستقرار يعني في البلد ان شاء الله. طب خلاص يا ادم عرفنا ان الحركه ديت بتاعه الحساب البنكي هي مره واحده وهنعملها وخلاص ومش هنكررها وناخد الفيزا والدنيا هتبقى تمام. طب الرقم ده مثلا نجيبه منين يا جماعه؟ اغلب الناس اللي بيجوا هنا بريطانيا الفلوس ديت مثلا مش بتكون جاهزه في حسابهم. ما فيش حد مثلا طالب بالذات بيصحى الصبح يكون جاهز في حسابه 20000 ولا 15000 باوند استرليني ولا كده، ولا حتى جاهزه مثلا مع اهله على طول ان هم يدوها له. فاحنا يا جماعه بنستلف، يعني حاجه بديهيه جدا اغلبنا بنستلف. انا مثلا وانا جاي حاولت استلف من دوت 5 على دوت 4 على دوت 1000 حتى على دوت 500. الموضوع عايز مثلا علاقات كتير وناس يكونوا بيثقوا فيك، بس هو الموضوع يستاهل. انا عارف الموضوع طبعا الرقم كبير وكده، بس لما تبدا تحاول هتلاقي الدنيا مثلا ايه ماشيه شويه. يعني وقت اخويا مثلا كان لقى حد في العيله بيبيع بيته فاخد الفلوس اللي هي بتاعت بيع البيت ديت وحطها في الكشف الحساب وظبطت شويه واحتاج يزود ارقام شويه، كملهم من ناس كده اصحابه حواليه ولا حاجه، والموضوع يعني بيظبط شويه. الموضوع صعب جدا والموضوع مش هقول لكم سهل ولا حاجه. وطبعا اي حاجه يا جماعه لبريطانيا بتكون صعبه، بس انا بحاول ان انا اشوف اسهل الطرق واسهلها لكم واشوف اصعب المشاكل واحاول اعملها لكم بشكل مبسط او حاجه. فانت كده يعتبر انت لو استلفت الفلوس ديت انت مش هتحتاج مثلا تستلفها ولا تدخلها في جيبك. وكمان الفلوس ديت لو انت مستلفها من حد بالجنيه المصري، لو مستلفها بالريال السعودي، لو باي عمله، انت مش مضطر ان الرقم يكون في حسابك بالعمله بتاعه الجنيه الاسترليني. انت الرقم يكون في حسابك عادي باي عمله، بس تمسك الاله الحاسبه وتعمل يساوي كام. تشوف على جوجل مثلا ولا كده انت مثلا 15000 دولار يعملوا مثلا مليون بالعمله اللي عندك، عادي تحطهم مليون او مثلا نص مليون بالعمله ديت ونص مليون بالعمله ديت مفيش مشكله. يعني مثلا زي ما تستلف من اي حد بالعمله بتاعته او الفلوس اللي هيديها لك، انت عادي تحطها زي ما هي في الحساب البنكي وترجعها بعد ما تاخد الفيزا لنفس الشخص والدنيا كده هتبقى تمام. الموضوع صعب بس انت مجرد ما تاخد الفيزا انت مش محتاج تفضل مخلي الفلوس معاك. فانت هتدخل مثلا في شهر شهر ونص شهرين ولا حاجه وترجع الفلوس مثلا لاصحابها وانت اساسا ما احتاجتش الفلوس ديت ليك ولا حاجه ولا حتى هتدفع بيها حاجه. انت يعتبر مجرد رقم في الحساب علشان توري الحكومه البريطانيه انك حد غني ومستريح ماديا ومش هتيجي هنا تشحت. لا انت عندك فلوس تكفيك اكلك وشربك لمده سنه عشان لو ما اشتغلتش، وبرده معاك مصاريف دراستك والحاجات ديت. فهو مجرد بس شو يعني انك توريهم ايه اثبات حالتك الماديه. بس يا جماعه الموضوع مختلف عن اغلب الدول. الموضوع بس 28 يوم وعادي قدم على الفيزا، ولما تاخد الفيزا ترجع الفلوس لاصحابها. وبالمناسبه يا جماعه زي ما الموضوع دوت سهل، بس مخلي موضوع الفيزا سهله جدا جدا جدا. اخويا ما شاء الله قدم من مصر، مش هقول لكم بقى تجربتي من تركيا عشان الناس بيقولوا ايه تركيا التقديم منها اسهل من مصر ولا حاجه. اخويا من مصر ما شاء الله اخد الفيزا بتاعته بعد حوالي 3 4 ايام عمل ولا حاجه، وما شاء الله يعني اللي هو لو بيقدم على فيزا ايه ما شاء الله مش هياخدها بالسرعه دي.
بس الموضوع فعليا بتاع الطالب سريع. والميزه برضو وانت بتسعى في الموضوع انت عارف انت رايح فين، وان نهايه الطريق دوت خير ان شاء الله، وتاخد الفيزا وتيجي بالسلامه والدنيا تبقى تمام. فديت حبه بس ثغرات حبيت اقولها لكم، وحاجات تسهل عليكم الموضوع شويه، وانكم يا جماعه مش عايزين مثلا يكون معاكم 20,000 علشان تيجي بريطانيا والفلوس ديت تكون موجوده في جيبك دلوقتي، وبرضو علشان تدفع للجامعه. انا حكيت في فيديو فات ازاي تسهل على نفسك قسط الجامعه وتقسطه للجامعه، وازاي تاخد منح جزئيه، وكل حاجه متعلقه بموضوع الفلوس للطالب يعني، وازاي تصرف على نفسك، وازاي كمان تحاول تدفع حق الكورس ولا جزء منه كبير. هتلاقي الفيديو دوت بكل التفاصيل ديت في القناه بتاعتي هنا، وهتلاقيني كمان متكلم على كل التفاصيل والشروط والحاجات ديت بكل التفاصيل. ودايما في قناتي بتكلم لكم على كل دوله بروحها، وبسط لكم الموضوع فيها على قد ما اقدر، واعرف لكم وابحث لكم مخصوص علشان اعمل لكم الفيديوهات ديت، وان انا اوريكم سواء انا ولا غيري اللي موجودين هنا في البلد دول وصلوا ازاي، وتخطينا المشاكل الكبيره ديت والعقبات اللي كله بيخاف منها او بتوقفوا عن موضوع السفر ازاي، وان شاء الله كلكم انتوا برضو تتخطوها وتيجوا هنا بالسلامه. بس طبعا يا ريت ما تبخلوش عليا باشتراك في القناه عشان نوصل ل 50,000 مشترك بسرعه، وتشجعوني ان انا اعمل لكم محتوى اكتر، وتعملوا لايك للفيديو عشان تعرفوا ترجعوا له في اي وقت، وتكتبوا لي تحت في التعليقات لو عندكم اي استفسار او نقطه انا ما اتكلمتش عنها وانتوا عايزين تعرفوها، وان شاء الله انا هحاول ارد على اغلب التعليقات. وبرضو اكتبوا لي تحت في التعليقات ايه المواضيع اللي انتوا عايزين نتكلم عنها هنا في بريطانيا، سواء كمعيشه، اوريكم الاماكن الرخيصه كسوبر ماركتس، ولا العيشه بتكلف كام والحاجات ديت كلها، والشغل واي تفاصيل تانية بتيجي في بالكم عن بريطانيا وعايزين تعرفوا عنها معلومات اكتر. اكتبوا لي تحت في التعليقات وانا بكتبها في نوت، وانا ان شاء الله اعمل لكم فيديوهات عن كل المواضيع اللي انتوا تطلبوها مني، واعرفكم كل حاجه عن بريطانيا بكل انواع الفيز، بكل انواع الاقامات، وكل انواع الطرق اللي انتوا تقدروا تيجوا بيها. وان شاء الله اعمل لكم فيديوهات كمان للاسر اللي عايزه تيجي برضو، وموضوع العمل والهجره، وكل تفصيله كمان او حاجه تخص بريطانيا ان شاء الله هتلاقوا هنا في قناتي وفي الفيديوهات الجايه. فما تنسوش تتابعوني، وكمان برضو يا جماعه تابعوني على حسابي على الانستجرام علشان انا بدات اكون اكتف هناك اكتر واعمل ريلز، وان شاء الله كمان هبدا اطلع معاكم لايفات علشان استقبل منكم الاسئله لايف وارد على كل الناس ان شاء الله وانا معاكم لايف. بس كده خلصت الفيديو بتاعنا النهارده الحمد لله، والسلام عليكم ورحمه الله.